السلام عليكم خوتي المغاربه. انا كنتواجد الان في واحد المؤتمر في فرنسا عالمي ديال الجراحة اللي كيتجمع فيه اكثر من 4000 جراح في هذه المدينة باريس. هذا المؤتمر فيه احدث التكنولوجيات، احدث الروبو، احدث الجراحات، احدث التقنيات. ولا عندي جوج ديال الملاحظات بغيت نبارطاجيها معكم. اول حاجه، هذا الشيء كله اللي كتشوفوه هنا ديال ال matériel كله عندنا في المغرب، كله عندنا في المستشفيات الجامعية في المغرب. تخيلوا معايا. ونزيدكم الثانيه، هاد الجراحين اللي جاو تيبانوا هما احسن وحدين هنا وشادينها وحاكمينها في البلاد، كلهم مغاربه. وفهمتوا؟ donc ال matériel كاين والجراحه كاينين. وهاد المغاربة ملي كتهضر معاهم وتنقول لهم كيفاش بديتي وشنو درتي وعاودتي، كلهم كنسولهم ونقدر نوريكم التصاور ديالهم كاملين، كلهم تيقول لك دابا سالات فرنسا، حنا بغينا ندخلوا للمغرب بلادنا. ودابا خصنا نجيبوهم لبلادنا، واللي عنده شي كاين شي مغربي طاقي يجي يدخل لبلادو.